اكيد نحزن كثير انه شلون اليوم الابناء بهالقساوه. فانا لفتت انتباهي واحدة من، يعني اريد اقول اخواتنا، ما اريد اقول يعني امهاتنا لان هي مو كبيرة بالعمر، فحبيت انه اسوي لها لقاء واشوف شنو قصتها يعني وشلون وصلت لهاي الدار. لان مرات نقول مثلا الكبير يتحججون به، والله ثقيل علينا صار وكذا طيب والصغير والصغيرة شنو حجتكم؟ يعني اكيد رمضان كريم عليك. وعليك حبيبتي. شبيك ام احمد؟ سمعتي كلامي؟ انا احسك صغيرة مو مال دار. والله تاذيت. شلون وصلتي لهاي الدار؟ ابني هواي اذاني كبير. اي سواني خدامه لمرته. كتل وضرب وانهزمت من عنده. يكتلك؟ اي كان يسحني من شعري راجديات. إيه؟ هذا وجهي زرقاء. إيه؟ هذا وجهي زرقاء. فانهزمت من عنده. ايش قد عمره؟ مواليد 93. 93. إيه. وابنك الثاني؟ إيه مواليد 2000. وين العاد ابنك الثاني؟ ما اعرف، شمروني. هم اثنينهم شمروك؟ فرحت جنب الصغير قلت ارتاح. الصغير اشتغل يعني شغل وقام يعوفني. إيه؟ يقول لي شنو تقولين علاقة برقبتي طلعي. يطردك؟ ايه. فرحت بالشارع، ظليت تقريبا شهر شهرين بالشارع افتر، وصادف رمضان صمت. انت كنتي قاسية وياهم؟ ابد. شلون كانت تربيتك لهم؟ بعت 3 بيوت. إيه؟ محل وانطيتهم بس الهم. بس الهم. اللي ما خليت لي كل شيء. زين. فبرمضان من كانوا صغار وكبرتيهم، كنتي تتصورين في يوم من الايام هيك يسوي ابنك؟ لا بالعكس. مو علاوي والله، يعني الدنيا تخوف. هسه انا هم افكر بابني، اقول هم يجي يوم ويذبني. هذا ابني الكبير يسحني من راسي يقول لي تعال بوسي رجليها. تبوسي رجلين زوجته؟ اي ابوسها، اذا ما ابوسها انكتب. لا اله الا الله. فهم زين. ما كنتي ترحين لاحد مثلا؟ ما عندي. تشتكي له؟ ما عندي احد. خوات ما عندك؟ شكوى لله. ما اعرف يعني هي الام يمكن ما تدعي على ابنها صح؟ لا اسم الله، المهم هم مرتاحين. ما دعيتي عليهم فدية؟ لا لا. ويلي على قساوتكم. شو اسمهم هم؟ احمد ومنو؟ وعمار. احمد وعمار. شنو هالقساوه اللي عندكم؟ لكم هذا رمضان اجي اشوف امي هسه بعد ما ضربتوها، واحنا ما جايين نأجج احزان، بقدر انه ما نوصل رسالة انه هذا شهر الرحمة وشهر الانسانية، المفروض بقلوبكم رحمه، حتى وان اخطاتوا كونوا ترجعون لرب العالمين ولانسانيتكم. شلون تتركون امكم بهالحالة هاي؟ وشلون تصرفتي بعد طلعتي بالشارع؟ وين رحتي؟ افتر بالشوارع. إيه؟ اكثر شيء رحت للكاظم. إيه؟ قمت انام بالامام. بالامام. فذول اللي يفتشن بالامام قالوا ليش ما تروحين العتبة؟ قلت لهم ما اعرف، ما عندي الا اني. زين. قمت وين انام كان بالحضره. بيتك؟ وين كان بيتك؟ بالمنصور. بالمنصور بيتك. أيه. قمت انام بالحضره فيلموني هم اكل مال الفطور صايمه لين. ايه. واصلي بالكامون. انام واقوم الصبح اروح افتر بالشارع. تتذكرين ايام رمضان وياهم ويا ولدك؟ كانت كلش حلوة. ايش تتذكرين؟ اسوي لهم الفطور، نقعد ابوهم ويانا ونفطر وناكل، يعني ما توقعتهم هيك سووا. من ابوهم راح هيك سووا؟ اي. صار كم سنة هنا؟ قلت صار تقريبا احس سنة. سنة، ما سالوا عليك؟ ابد. قالوا وين امي؟ نشوفها بدار، بمستشفى؟ لا قبل ما اتزوج خابرت ابني الصغير. اي. قال ايش تردين؟ انا بالنسبة امي ميته، بعد لا تخابرين. ليش ميته؟ ايش صاير؟ صايرة مشكلة؟ انا مرات اصلا اقول يوم اذيتهم وما مطيتهم، اقول استاهل، بس يعني كل شيء اللي يريدوه اقول لهم صار، هاكم هاكم. يعني انت تنصحين الامهات هسه ما تدلل ابنائها؟ ابد، انصحهم ابد لا يدللون ابنائهم ولا شيء يقولون لهم صار وصار ابد. يعني الابن مو امان، يعني انت بمن تامنين؟ اذا ما امن بابني بمن امن؟ العد كنتي تقعد. انا امسح جوا رجلي، انظف، تقولي نظفي زين. حجية شو تقولي لهم بهذا رمضان؟ اريدك توجهي لهم رسالة، وين كاميرتها الحجية؟ اريد توجه رسالة لاولادها. شو تقولي لهم؟ كل عام وانتم بخير، ورمضان عليكم ان شاء الله يدوم عليكم بالافراح، وان شاء الله ما ينقصكم اي حاجة، بس شوية هلا هلا بامكم.